السلام البنات، سي ياسمين. اليوم جيتكم بان نوفو فيديو فين بغيت نوريكم نعطيكم دي زيدي كيفاش تقدروا تقتصدوا في الفلوس وتقتصدوا في your spending when it comes to upgrading your closet or your wardrobe. عرفت avec la nouvelle saison, avec l'automne تنبغيو نشريو الحوايج جداد، تنبغيو نشريو دي شوز اللي تيكونوا اون مود ولا اون ستيل في هاد لا سيزون. الوغ غادي نعطيكم كلكو كونساي اللي تقدروا تستعملوا باش تاخذوا هاد الحوايج ولكن ما تخسروش بزاف الفلوس. اول كونساي اللي عندي لكم سي مي تكونوا تشريو دي شوز اونلاين، ديما سيروا لجوجل اند قلبوا على دي كود ديال كوبون كودز. بوكو دو فوا ملي تمشيو باش تشريو شي حاجه تيسولكم واش عندكم ا كوبون كود اند نورمالمون ما تيكونش عندنا، مي الا مشيتو لجوجل وقلبتو then تقدروا تلقاو هاد لي كوبون كود وتصدقوا واخدين ان سولد même si c'est un petit peu ولا دي فوا تيكون الشيبينغ داك الثمن اللي غادي تخلصوا باش الحاجه تجيكم للدار تقدر تجيكم فابور. بون لا دوزيام شوز سي الا كاينه ان بوتيك ولا ان ماغازان اللي عزيز عليكم واللي تتبغيو تشريو من عندهم الحوايج تقدروا تتابعوهم في لي ريزو سوسيو ديالهم، باغ اكزومبل انستغرام ولا تويتر ولا الفيسبوك بيج ديالهم. بوكو دو فوا هاد لي ماغازان وهاد لي بوتيك ولاو تيبغيو يوريو هادوك اللي تتابعوهم في هاد لي ريزو سوسيو تيبغيو يوريوهم دي كود برومو ولا الا كاينه اون بروموسيون غادي تبقى غير هذاك النهار تيوريوهم في هاد لي ريزو سوسيو ديالهم. سي سا ديفيان ديتر كيكو شوز دو تري بوبولير اللي تيديروها بزاف ديال الشركات. ما تنساوش تتابعوهم في هاد لي ريزو سوسيو ديالهم باش تقدروا تشوفوا داكشي الجديد اللي عندهم وتشوفوا لي سولد جداد اللي عندهم اوسي. لا تروازيام شوز حنا ما تنحملوهاش وما تنبغيوش نديروها ولكن تقدر تكون حاجه مزيانه and that is باش sign up for newsletters. beaucoup de fois الشركات ولا لي ماغازان تيسولوكم على لادريس ديال الايميل ديالكم et beaucoup de fois ما تنبغيوش نعطيهم لهم حتى يعمروا لنا الانبوكس ديالنا بهذوك لي ايميل ديالهم، ولكن بزاف المرات تيصيفطوا فوقاش عندهم لي سولد ولا دي كود برومو ولا داكشي جديد اللي تيكون عندهم اللي تيعجبنا حنايا بزاف ولا اللي تنكونوا تنقلبوا عليه. الوغ تقدروا ديروا ان نوفو ايميل اللي هو غير لهاد لي ماغازان وهاد لي بوتيك باش يصيفطوا لكم لي زيميل باش كوم سا هادوك لي زيميل اللي غادي يصيفطوا لكم هادوك من لي ماغازان والشركات ما يتخلطوا لكمش مع لي زيميل ديالكم ديال المدرسه ولا ديال الخدمه وكلشي سيباري. Aussi, il y a un Gmail. Gmail vous laisse organiser l'inbox d'Yelcom, primary inbox ou la social inbox ou la, tu peux l'organiser comme tu veux et comme ça, les magasins, les boutiques et tout ça, tu comme un dossier. et داكشي ديال الخدمه ديال المدرسه ولا داكشي اللي نتوما زعما محتاجين تمشي لكم ان دوسي اخر في الايميل ديالكم. بون لا كوتريام شوز سي ديرو شوبينغ سكند هاند. الحاجات اللي كانوا ديجا مستعملين ليا بوكو دو سيت ويب اونلاين اللي تقدروا تستعملوا. باغ اكزومبل كاين باشمارك، كاين ديبوب اي سا ديبون لوكالمون فين نتوما. دي فوا il y a des autres شركات des autres sites web ولا des applications اللي تيخليو بنادم يبيع حوايجو ويشري حوايج من وحدين اخرين. الا كاينه شي حاجه اللي عارفين راسكم باغينها مي فو نيت با 100% سور اي سيغتان كو بغيتو تشريوها جديده تقدروا تمشيو تاخذوها مستعمله. Il y a aussi des magasins que vous pouvez trouver qui sont second hand. هنايا عندنا بزاف ديال thrift stores like Goodwill, Value Village, Plato's Closet. حنا عندنا هنا بزاف et des fois كاين شي حاجات تقدروا تلقاوهم مزيانين. Bon, la cinquième chose c'est تمشيو shopping en personne au lieu d'y aller shopping غير online. بزاف المرات ملي تنشوفوا شي حاجه اونلاين تتعجبنا في شي واحد اخر ولا تنشوفوا ان موديل اللي لابساها اي تتباننا فيها، مي احسن حاجه ديروها سي تمشيو لو ماغازان وتجربوا الحوايج وتشوفوا واش نيت سي اون بيس زعما اللي مزيانه واللي نيت تجي مع الحوايج اللي عندنا ديجا اللي عندنا في الدار وماشي غير مضيعين فلوسنا في شي حاجه اخرى اللي في الشراوط. كوم سا تقدروا تقيسوها تشوفوها واش نيت جايكم مزيانه ولا لا. تجربوا الحاجه فيكم كل واحد ولا طاي ديالو كل واحد وكيفاش تتجيه الحاجه. الوغ سي اون بون ايدي الواحد غير يقيس ويشوف ويقلب مزيان. لا سيزيام شوز سي
دي فوا حنايا ملي تنخرجوا تمشيو نديروا شوبينغ ولا تنخرجوا مع صحاباتنا وداكشي تنصدقوا شارين الحاجه غير باش نشريوها وهي انا ما محتاجينها ما والو. تقدر تكون كاع عندنا almost نفس الحاجه في الدار. سي بور سا كو سي اون بون ايدي الواحد يصاوب ا مود بورد ولا تبداو تجمعوا في لي فافوري ديالكم في الانستغرام الا شفتوا شي حوايج اللي عجبوكم ولا ان ستيل اللي عجبكم اون بارتيكولير بداو تسوفغارديوهم بداو تسوفغارديو هذوك التصاور وداكشي باش تعرفوا شنو تتبغيو نتوما وشنو عاجبكم نتوما باش ماشي الواحد غير تيمشي وتبان له اي حاجه ويصدق شاري شي حاجه اللي ما غادي تجيش كاع مع الحوايج اللي عنده في الدار ولا ما يعرفش كاع كيفاش يلبسها ولا يقادها مزيان for a good outfit and a good look. So it's a good idea تكون عنده شي فكره نتاع لو ستيل اللي تيبغي ستيل اللي باغي يكون عنده وكم سا من الواحد تيمشي يشري الحاجه تعرف اكزاكتومون شنو بغا و سي كال ستيل اللي تتقلبي عليه ولا اللي تيقلب عليه. نيميرو 7 سي كالكو شوز اللي الواحد في الحقيقه ديما خصو يولي يدير سي يقلب حوايجو اللي عنده في الدار. بزاف المرات تنحطوا الحاجه وتنساو كاع بان راحنا عندنا هذيك الحاجه وتقدر تكون كاع شي حاجه اللي انت باغا تشري واللي ما سحابكش انت كاع عندك. سو سي اون بون ايدي الواحد يقلب حوايجو ويشوف مزيان داكشي اللي عنده وينقي مره الا كاينه الحاجه اللي عارفه راسك ما غادي تلبسيش ما غادي تعاوديش تلبسيها ولا شحال هذه ما لبستيها هزيها جمعيها عطيها بيعيها. اوسي الا مشيتي وشتي دوك التصاور اللي راكي مسوفغارديان تاع لي لوك وداكشي اللي كاين في الانستغرام ولا بنترست تقدري تلقاي انا عندي هاد لو تيشيرت وعندي هاد الجاكيت وعندي هاد لي جين بقى لي غير هاد البوت كو جو فو الوغ كوم سا تعرفي راسك اوكي غادي نخرج غادي نشري غير لو بوت حيت عندي انا داكشي كله ديجا عندي في الدار. الواحد ما تعرف راسو شنو عنده وشنو ما عندوش تتسقي ما خسرش الفلوس وما معاودش شاريه حاجه اللي هي ديجا عندك في الكلوزيت ديالك. نيميرو 8 الوغ بزاف المرات ملي تمشي لما ماغازان وتتشوفي الحاجه اللي عجباتك الواحد تيقدر يبقى متردد. الا شتي راسك متردده وماشي عاجبك 100% خليها ما تشريهاش. الا فريمون مشيتي للدار وبقيتي تفكري فيها وتعقلي عليها وتندمي عليها عاد هذيك الساعه سيري ورجعي ليها وشريها الا نيت باغاها بزاف. مي الا شتي راسك في المغازان تردده وما عارفاش راسك نيت واش باغاها ولا لا احسن لك ما تاخديهاش وصافي. سينون تقدري تقولي لهم خليوها لي عافاك في الهولد خليوها لي في الجنب حتى نرجع. الا عاودتي دورتيها في راسك رجعي ليها سينون صافي سافو دير رانيت ما محتاجاهاش ما باغياهاش وما عاجباكش نيت بزاف. بون ميرسي بوكو اللي شفتوا هذا الفيديو جيسبر يكون عاونكم وبعدا غير شي شويه. الا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش عافاك تابونيو هاد لاشين وما تنساوش ديروا ان لايك. جو vous aime beaucoup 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 à la prochaine ان شاء الله.